أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما.
أحسنت يا شيخ، بارك الله في عمرك وصوتك. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله، الله يبارك فيك. اذكروا الله ذكرا كثيرا. سبحان الله. Sangat tepat turbo. شيخ الله يزيدك. وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم
وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي ما شاء الله. أحسن يا شيخ ما شاء الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ما شاء الله. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ولا تطع